السلام عليكم ورحمة الله إخوان والأخوات. أولا وقبل كل شيء غادي نشكر السي عبد العالي العثماني اللي ذكرنا بالخير في الفيديو آخر فيديو ديالو. دونك شكرنا على المجهودات اللي كنقوموا بها ودرنا شويه ديال التعريف وهذا مرحبا. دونك انا على الاقل الواحد يرد ليه شويه ديال الجميل. لاشين ديالو هي هادي عبد العالي عثماني. سابقنا هو ديجا راه صافي 3 زون هو خدام. نتمنى على الله ان تستافدوا منه لان كاين ما يتشاف هنا بزاف. دونك او ميم طون كتشوف بزاف ديال القنوات. دونك كتشوف سي عبد العالي، تقدر تشوف ديالي، تقدر تشوف عند السي عبد الصمد الغريبي حتى هو عنده اون شين حتى هو غنيه فيها ما يتشاف فيها الجديد. دونك الواحد خاصو يكون كينوع شي شويه باش يشوف. غنشوف مثلا مونسورا ناف عند السي عبد العالي هنايا، نقدر نمشي نشوف مثلا مونسورا 8 عند السي عبد الصمد، نقدر نجي نشوف عندي انا مونسورا 7. تقدر دونك الواحد كيشوف بليزيور ميثود بليزيور فيرسيون. غير هو الواحد ثاني خصو يكون شويه اكتيف، يحاول يدير دي كومونتير. ما فهمش الا فريمون كان عنده هو مثلا شي خبره في شي ميدان وغلطنا فيه حنا رحنا ما داكشي اللي كنعرفوه راه حنا كنقدموه. دونك الا كان كيعرف شي حاجه في شي ميدان يحاول يعطينا داكشي في لي كومونتير. حتى حنايا اون دي زيليف مازالين كنتعلموا. راه واخا تبقى خدام حياتك كامله راه غادي نبقاو كنتعلموا. دونك كنشكر السي عبد العالي مره اخرى، وعلى الله نوصلوا لداكشي اللي وصل له هو ان شاء الله يا ربي الرحمن الرحيم. ونبداو الحصه ديالنا ان شاء الله. هاد الحصه هادي ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا لا ميثود دامبريسيون اوتوماتيك ديال لي بروفيل اون ترافير في اوتوبيست. دونك هذا تحت الطلب ديال واحد السيد صديق ديالنا طلب لا ميثود اوتوماتيزي. بالنسبه لي انا هذا امر كنظن معروف كلشي كيعرفو، ما فيها باس الا عاودنا ذكرنا به. دونك كنجيو لا باغ دو منو نورمالمون كيكونوا عندنا لي بروفيل اون ترافير ابري لامبريسيون، يعني ابري لو ديسان ديال لي بروفيل اون ترافير ديالنا من اوتوبيست. il faut les imprimer. donc باش امبريميهم سي تري ديفيسيل d'imprimer واحد لو نومبر ديال لي بروفيل اون ترافير اللي كيكون كثير بزاف. مثلا بور واحد 15 كيلومتر ولا 16 كيلومتر دان tracé routier. donc on peut avoir même des 800 profils ou 900 profils. donc c'est très difficile باش imprimer 800 profils ou 900 profils. donc il faut une commande اللي غادي دير لنا l'automatisation ديال l'impression. donc impression automatisée. on procède ما نطولوش بزاف. هنا ici on doit trouver le traceur ou l'imprimante. donc انا خصو يكون عندنا التراسور ديالنا او l'imprimante او n'importe quoi اللي غادي نخرجو. انا pour le moment j'ai pas de traceur, donc on va غادي نكتفيو بالاوتوكاد بي دي اف. دونك هنا كنحاولوا نسيليكسيونيو لو ريبرتوار مثلا امبريسيون لان غيكون ان فيشي بي دي اف و كندخلوا. دونك انا هاد القضيه ديال الفيشي بي دي اف انا بغيت غير نشوف لا ميثود كيفاش نديرو نخرجوهم فيزيوني لي فيشي تراسي دون ان فيشي بي دي اف ويدير لنا لا فيزيون ديال هاد لي فيشي. فهمتيني كيفاش؟ دونك باش غادي هاد لي يخرج لنا ان سول بي دي اف افيك بوكو دو بروفيل اون ترافير. دونك هنا غادي ندوزو البارامتراج ديال التراسي. هنا لو بارامتراج ديال التراسي اون شوازي لا فورمات بابي و لي كالك ا امبريمي. وهنا يعني ليشيل ديال التراسي. هنا بيان سور لورينتاسيون ديال هذا الشيء كله معروف. دونك ايزو normalement le format les standards c'est ISO A2 ISO A1 ISO A3 مثلا ISO A4 par exemple A4 ou la A3. donc A3 d'abord les souvent les CPS مطلوبين A3 les profils en travers. on demande des profils en travers sur papier A3 avec des échelles normalement 1 sur 100 ou je sais pas. حنايا دابا مخرجينهم 1 sur 100 هنايا ولكن l'échelle d'impression on va laisser 1 égale à 1 échelle millième. donc غنجيو نعزلو le calque. donc il faut choisir le calque ديالنا. on sélectionne un seul profil, il nous donne le calque ديالنا annotation
هنا si vous voulez ajouter une annotation هذا ما نحتاجو شي حنا هادشي. دونك préférez le tracé le table style. هنا لو ستيل دو تابل اللي ذكرنا عليه لا dernière fois. الا كان le style les plumes, les épaisseurs ديال les plumes, les couleurs, الا بغيتي la couleur الحمراء avec une épaisseur de 0.2, الا بغيتي le vert avec une autre épaisseur. دونك هنا كدير البارامتراج. ولكن هذا كديرو فيشي امبريمي، كتدخل لامبريمونت وكدير البارامتراج ديالك. حنا نقدروا نديروا له اوكي. دونك اوكي et il faut sélectionner le nombre ديال soit on sélectionne كلشي، soit on sélectionne مثلا les 3 او لا واحد او لا جوج او لا اللي بغيتي. دونك حنا on va sélectionner tout les profils en travers وهو كيعطينا normalement عطانا impossible de fusionner le fichier PDF. c'est pas grave, juste un essai. donc ici هنايا انت كتشوف 1 sur 1. donc 1 sur 1 profil 3 profil 4. donc كيخرج لك لي بروفيل ديالك اوتوماتيك. دونك كون كان عندنا ان تراسور غادي يخرجهم اوتوماتيكمون للبابي. وكنظن هادشي اللي كاين، ما كاينش اوتر شوز. دونك نكتفيو بهذا القدر و ميرسي بوكو.